السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا معكم هذا الفيديو مرة اخرى اللي هو ديال البلاستيك، طريقة الخدمة ديال البلاستيك اللي الحمد لله معروفين بها، متميزين بها، كنخدموا بها بزاف. يعني البلاستيك اللي هو عطى الاكل ديالو، عطى النتيجة ديالو انه مزيان، والخدمة يعني مضمونة 100%، بشرط يكون الانسان اللي غيخدمو يكون متمرس في هذا المجال، يكون مهني، ماشي اي واحد غادي يخدمو. هنا عندنا tableau distribution ديالنا، هو كنتحكمو بجميع les panneaux ات، يعني كل panneau كنتحكمو فيه بوحدو. يعني هاد الحمام كما كتشوفو دابا، يعني في ال plafond ديالو rond، ال plafond ديالو كيكون rond، درنا ليه واحد les niches تما مع les niches en face. هنا عندنا البريمة ديالنا حتى هي فيها واحد ال poussoir لداخل، عندنا ال caniveau تا هو تما. يعني الحمام ديالنا هو هذا. ان شاء الله ملي غنفينيه نتلاقاو في finition ان شاء الله. تحياتي لكم، مرحبا.